السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في le module approvisionnement et gestion des stocks. Alors سبق وشفنا la fonction approvisionnement, la fonction achat شفنا جميع هاد لي زيتاب هادو وشفنا فيهم ايضا دي زيكزارسيس. باش تشوفوا جميع الفيديوهات اللي قبل راه كنخلي لكم لو لين ديال البلاي ليست في لا ديسكريبسيون، غير كليكيو عليه غيعطيكم جميع الفيديوهات ديال لو موديول approvisionnement وبالترتيب. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو كادونسي قبل ما غادي ندوزو لا فونكسيون دي ستوك. لو كادونسي هو واحد الدوكيومون كنستعملوه في لا جيستيون دي ستوك ويقدروا يعطيونا فيه بعض التمارين، لهذا غادي نشوفوه هو ولا دي مارك في الفيديوهات القادمه ان شاء الله. دونك غادي نبداو، واول حاجه غادي نشوفوا كوم دابيتود هي لا ديفينيسيون ديال لو كادونسي. كادونسي واحد لو مول اللي ما متعوديش اننا كنستعملوه بزاف وتقريبا ما شفناش في دوطخ موديول، لهذا غادي نتعرفوا اول حاجه على لا ديفينيسيون ديالته. Le cadencier est un document de gestion des stocks utilisé pour la gestion des linéaires en grande distribution ou pour la gestion des points de vente. الكادونسي هو واحد الوثيقه، واحد لو دوكيومون ديال لا جيستيون دي ستوك. كيمكنني انني نسير هذاك لو ستوك ديالي، انني ننظم لو ستوك ديالي. كنستعملوه باش نجيريو، باش نديرو تسيير ديال لينيير، يعني نقاد لي لينيير ديالتي في واحد البوان دو فونت، في واحد المغازان ديال ديستريبيوسيون كنا شفناها في المارشانديزينغ. لينيير هو داك الرف اللي كنحط فيه لي برودوي، داكور، باش نجيريه اولا باش نجيري كاريمون لو بوان دو فونت ديالي. دونك هذه هي لا ديفينيسيون ديال لو كادونسي، واحد دوكيومون كيكون عباره عن جدول فيه معلومات اللي كيمكنوني انني نجيري لو ستوك ديالي. علاش؟ باش نقاد لي لينيير ديالي ونقاد ايضا لو بوين دو فونت ديالي. Donc, le cadencier, il permet d'avoir des informations sur plusieurs articles à la fois. هذا الكادونسي ممكن يعطيني معلومات على بزاف ديال لي زارتيكل في دقه واحده، يعني كيكون فيه بزاف ديال لي زارتيكل. يعني المغازان كتبيع بزاف ديال المنتوجات، يعني تيشيرتات والسراول مثلا والتريكوات، راه كدير جميع هذوك لي برودوي، كاع دوك لي برودوي كديرهم في هذاك الكادونسي، وكل واحد كتكتب عليه المعلومات ديالو. داكوغ، كيكونوا فيه des informations commerciales ou des informations sur la marchandise. Donc les informations commerciales بحال le nom de fournisseur، يعني الفورنيسور اللي كنشري عنده هذاك البرودوي، la fréquence et jour habituel de passation des commandes، يعني تردد، يعني شحال من مره انا كندير لا كوموند ديال هذاك البرودوي، والنهار اللي كندير فيه، يعني اللي انا متعود ندير فيه ديك لا كوموند، ايضا لي ديلي ليفريزون اكسيتيرا. هاد المعلومات هادو كيمكنوني انني نجيري لو ستوك ديالي. وكيكونوا فيه ايضا des informations sur la marchandise. Le stock، يعني شحال عندي من داك البرودوي في ستوك. ايضا لا كونتيتي اللي انا مكوموندي، كونتيتي كوموندي ماشي هي لا كونتيتي ليفري. لا كونتيتي كوموندي يعني انا يلاه كومونديتها باقا ما وصلتنيش. لا كونتيتي ليفري هي لا كونتيتي اللي ديجا وصلتني، ديجا عندي، داكوغ، درت لا كوموند وصلتني، هذيك لا كونتيتي ليفري. ايضا لا كونتيتي فوندو. دونك حنا في لو موديول ديال ابروفيزيونمون او لا جيستيون ستوك، علاش غادي نركزوا بالضبط؟ غادي نركزوا على لي زانفورماسيون سور لا مارشانديز، حيت هاد لي زانفورماسيون كوميرسيال كيكونوا ديجا عندي فورنيسور سميه ديالتو، لا فريكونس كنكون ديجا حسبها، لو جور فين كندير لا كوموند، دير لي ليفريزون كنكون ديجا عارفهم، يعني هاد المعلومات كتكون تقريبا ثابته. على عكس لي زانفورماسيون سور لا مارشانديز كتكون فاريابل، لان لو ستوك ما نقدرش نتحكم فيه، نقول غدا غتبقى عندي غير 50 بياسه، لان تقدر تكون اون فونت كثيره او لا فونت طلع ليا ونبيع اكثر. لهذا في هاد لا بارتي ديال الكادونسي غادي نشوفوا، يعني في لو موديول، يعني في لو كور عطينا غير لا بارتي اللي كتانتريسا بلي زانفورماسيون سور لا مارشانديز. داكوغ، دونك باش نفهموا مزيان لو كادونسي خاصنا نعرفوا كيفاش كيكون هاد لو كادونسي. كيكون عباره عن جدول كندير فيه هنا لي بيريود، يعني مثلا شهر او شهرين على حساب كل شركه كتختار لا بيريود اللي بغات. البيريود الاولى مثلا الشهر الاول، البيريود الثانيه الشهر الثاني. واشنو هما المعطيات اللي عندي هنا؟ راه هما هاد لي زانفورماسيون سور مارشانديز. عندي لو ستوك انيسيال، يعني شحال كيكون عندي في ستوك ديال واحد المنتوج، ياك. كاين لا كوموند، شحال انا كومونديت ولكن باقا ما وصلتنيش، هي هاد السي هادي. كاينه لا ليفريزون، يعني شحال من برودوي كليفرا ليا في هاد لا بيريود 1، ياك. ايضا لي فونت، يعني شحال بعت في لا بيريود 1. كندوز لا بيريود 2 كندير نفس الحاجه. هادو هما المعلومات الاربعه اللي كيكونوا في هاد لو كادونسي. وهنا كندير لي ريفيرونس، يعني الريفيرونس يعني ديزيناسيون ديال البرودوي، مثلا البرودوي ا، البرودوي بي، حيت يقدر يكون بزاف. غير هنا عطينا مثال ديال دو برودوي. اما الكادونسي الا كان المحل كيبيع بزاف ديال المنتوجات راه غادي يكون الكادونسي طويل، عنده مثلا برودوي ا، برودوي بي، برودوي سي اكسيتيرا. وكل برودوي كنديرو
نديروا ليه ستوك انيسيال كوموند ليفريزون فونت في لا بيريود 1 في لا بيريود 2 في لا بيريود 3 على حسب الشركه على حسب الاستراتيجي اللي كتبع لونتربريز داكور هنايا عطاونا لا سينيفيكاسيون ديال كل ابريفياسيون اس اي كتعني ستوك انيسيال يعني باش بدي انا سي كتعني لا كوموند يعني شحال من يونيتي انا كومونديت في ديك لا بيريود قلنا قبيله انا الكوموند راه ماشي هي ليفريزون الكوموند راه غير كومونديتها باقا ما وصلتنيش ليفريزون يعني وصلتني ديجا للشركه ديالتي كنرمزوا ليها بال اللي هي ليفريزون في هما لي فونت اللي انا بعت في هذيك لا بيريود باش نعرف لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2 كيفاش ممكن ندير دونك غادي نشوفوا هاد الريمارك هادي لو ستوك فينال دو لا بيريود 1 correspond au stock initial de la période 2 et ainsi de suite. باش نعرف لو ستوك انيسيال يعني اللي غادي يبقى عندي في هاد لا بيريود 2 اللي غنبدا به في البيريود 2 راه كيساوي لو ستوك فينال خصني نحسب لو ستوك فينال ديال لا بيريود 1 يعني مثلا لا بيريود 1 هو شهر واحد مثلا في الاخر شهر واحد لو ستوك فينال اللي بقى عندي في شهر واحد بقات عندي مثلا 5 ديال البياسات هذيك 5 ديال البياسات راهي غتولي ستوك انيسيال ديال شهر جوج يعني ستوك انيسيال ديال لا بيريود سويفونت ولا بيريود سويفونت مثلا بقات عندي في شهر جوج بقاو عندي في الاخر 10 ديال البياسات هذيك 10 بياسات غتولي ستوك انيسيال ديال شهر 3 الى اخره داكوغ دونك هذا هو لو ستوك انيسيال ديال لي بيريود اللي غادي يجيو لان في كادونسي يكونوا عاطيني لو ستوك انيسيال الاول ويقدروا يطلبوا مني انني نحدد لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2 باش نحددوا راه خصني نحسب لو ستوك فينال ديال لا بيريود 1 يعني شحال غيبقى عندي في الاخر ديال لا بيريود 1 يعني ستوك فينال ديال بيريود 1 وهو اللي غيولي لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2 وهنا خصنا نعرفوا كيفاش كنحسبوا لو ستوك فينال ديال لا بيريود 1 يعني شحال غيبقى عندي في لو ستوك Donc, le stock final qui s'appelle le stock initial plus la livraison moins les ventes. Ce qui est logique. لأن stock final يعني شحال يبقى عندي في stock راه هو stock initial. يعني شحال أنا كان عندي déjà في stock. وكنزيد عليه la livraison يعني شحال أنا وصلني من هذاك l'article A. يعني غادي ندير 10 مثلا زائد 8 وكنقص منه les ventes لأنني أنا كان عندي في stock 10 ياك وليفراوني الفورنيسور ديالي ليفرا ليا 8 يعني غيولي عندي في ستوك 18 ولكن راه خصني نقص منه داكشي اللي بعت يعني خصني نقص منه لي فونت لهذا لو ستوك فينال كيساوي لو ستوك انيسيال بلس لا ليفريزون موان لي فونت وستوك فينال قلنا ديال هاد لا بيريود هادي لا بيريود 1 راه غيولي لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2 غادي نشوفوها هنايا بالنسبه لا ريفيرونس ا يعني لو برودوي ا ما غاديش نخدمو ديال بي غادي نخدمو غير البرودوي ا غادي نحسبوا لو ستوك فينال ديال لا بيريود 1 باش نلقاو لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2 دونك حنا قلنا ان لو ستوك فينال هو لو ستوك انيسيال بلس ليفريزون موان لي فونت ستوك انيسيال ديال لو برودوي ا او لا ريفيرونس ا في لا بيريود 1 راه هو 10 يعني بديت انا ب 10 يعني غادي ندير 10 ياك غنزيد عليها ليفريزون اللي درت في لا بيريود 1 هي 8 يعني جاتني ليفريزون فيها 8 ديال لي زارتيكل يعني غادي ندير 10 زائد 8 وغنقص منها لي فونت ناقص 7 شحال غادي تعطيني غادي تعطيني 11 يعني في الاخر ديال لا بيريود 1 غتبقى عندي في ستوك فينال 11 ديال لي زونيتي هذيك ستوك فينال راه غيولي هو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2 هو باش غادي نبدا به لا بيريود 2 وغادي نحطو هنايا دونك 11 غادي نحطها هنا دونك نمشيو نحسبوا مثلا لو ستوك فينال ديال لا بيريود 2 باش يعطينا لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود اللي من موراها اللي هي لا بيريود 3 دونك غادي ندير نفس الشيء بالنسبه لا بيريود 2 دونك غادي نجي ندير ريفيرونس ا يعني البرودوي ا لو ستوك فينال ديال لا بيريود 2 اللي هي هذه راه غيساوي لو ستوك انيسيال اللي هو 11 زائد 10 اللي هي لا ليفريزون ونقص منها لي فونت اللي هي 12 هذاك الشيء اللي درت هنا دونك 11 زائد 10 هي 21 ناقص 12 غتعطيني 9 ديال لي زونيتي 9 ديال لي زونيتي راه هو لو ستوك فينال ديال لا بيريود 2 وغادي يولي لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 3 الى اخره دونك هنا شفنا كيفاش كنحسبوا لو ستوك انيسيال ديال بيريود 2 كنحسبوه انطلاقا من لو ستوك فينال ديال لا بيريود 1 داكوغ لهذا باش نلقى هذا لو ستوك انيسيال خاصني نحسب لو ستوك فينال ديال البيريود اللي قبل منها دونك لهذا عطاوني لو ستوك فينال كيساوي لو ستوك انيسيال زائد لا ليفريزون موان لي فونت داكوغ دونك بعض المرات يقدروا يكونوا عاطيني لو ستوك فينال يعني عاطيني لو ستوك انيسيال ديال كاع هاد لي بيريود هادو ولكن ما عطاونيش لي فونت يقول لك حسب ليا لي فونت اشنو غادي ندير لي فونت كتساوي ستوك انيسيال بلس لا ليفريزون موان لو ستوك فينال دونك باش نعرف لي فونت اللي انا درت مثلا في لا بيريود 1 ديال برودوي ا راه غادي ندير ستوك انيسيال ياك زائد ليفريزون موان لو ستوك فينال ديال لا بيريود 1 فينا هو راه هو هذا
لان قلنا ستوك فينال ديال لا بيريود 1 هو لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2. دونك غادي ندير مثلا هنا بالنسبه للبرودوي ا بالنسبه للفونت ديال بيريود 1 راه غادي ندير 10 اللي هو لو ستوك انيسيال زائد 8 اللي هي لا ليفريزون وغادي نديرو ناقص لو ستوك فينال. فينا هو لو ستوك فينال ديال لا بيريود 1 راه هو لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2 غادي يكونوا ديجا عاطينو ليا. دونك غادي ندير ناقص 11 غتعطيني 7 ديال لي زونيتي اللي هي لا فونت اللي هي هادي ها هي خرجت لنا هنا 7 ديال لي زونيتي. مثلا نخدموها بالنسبه لا بيريود 2 الا بغينا نعرفوا لي فونت ديال برودوي ا في لا بيريود 2 اش غادي ندير لو ستوك انيسيال زائد ليفريزون كلهم في لا بيريود 2 ياك ناقص لو ستوك فينال. شنو هو لو ستوك فينال؟ راه هو لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود اللي من موراها. دونك غادي ندير 11 زائد 10 ناقص 9 غادي تخرج ليا 12 ديال لي زونيتي. دونك ها هي 12 ديال لي زونيتي. داكوغ دونك هادشي اللي كاين في الكادونسي راه سهل جدا سوا كيعطيوك تحسب لي فونت سوا كيعطيوك تحسب لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود جايه. دونك باش تحسب لو ستوك فينال راه كدير ستوك انيسيال زائد ليفريزون موان لي فونت. باش تحسب لي فونت راه كدير ستوك انيسيال بلس لا ليفريزون موان لو ستوك فينال ديال هذيك لا بيريود. و ستوك فينال ديال لا بيريود 1 راه هو لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 2 و لو ستوك فينال ديال لا بيريود 2 راه هو لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود 3 الى اخره. داكوغ دونك هذا ما كان في الكادونسي راه سهل جدا. داكوغ دونك خصكم غير تركزوا مزيان وتحفظوا لا فورمول ديال ستوك فينال وديال لي فونت باش تقدروا تعمروا لو كادونسي ديالكم. دونك فوالا غادي نكونوا سالينا لا بارتي ديال لو كادونسي. في الفيديو القادم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد التمرين بسيط جدا غير تطبيق عاده ديال هادشي اللي قلنا في لو كادونسي باش ندوزو لا ديمارك ونبداو في لي ستوك ان شاء الله. دونك هنا غادي تكون النهايه ديال هاد لا فيديو هادي. كنتمنىكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان ومن هنا الفيديو القادم كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء ان شاء الله.